السلام عليكم غزالاتي الحادقات، اخباركم؟ على خير. اليوم جيت نشارككم حريشات بدقيق الفينو عوض السميده الا ما كانتش متوفرة عندكم. انا كنعتمد هذه الطريقة، الا ما كانتش عندي السميده متوفرة كندير حتى دقيق الفينو، كيجيو رائعين لذاذ هشاشين. خليكم مع الطريقة. غتحتاجوا زلافه ديال الفينو، هنا استعملت فينو برو، رشيشه ديال الملحة، معلقه صغيرة ديال السكر، نص كاس ديال الزيت البلدية. غادي نرملو الخليط ديالنا غير باطراف الاصابع. الاسرار باش تجيكم ناجحة انكم خاصكم تبسبسوها قبل تقريبا واحد الساعة وعاد تزيدوا الباقي. هنا زدت كيس ديال الخميره ومعلقة صغيرة ديال خميره العجين، بعد ما قبل حيت واحد شوية اللي غادي نفند فيه الكويرات ديال الحرشه ديالي. كيف كتشوفوا هنا كنجمع غير باطراف الاصابع. غادي نهزو الخليط ديالنا وغادي نفندوه في شوية ديال الخليط اللي حيت من قبل. غادي ندوزو في الخليط وغادي نديرو في ال moule ديال الحرشه ولا اي قالب عندكم باش ياخذوا الشكل دائري، وغادي نطيبوهم في المقله ثقيلة على الجوانب بجوج، وغادي نقدموهم بالصحة والراحة للعائلة ديالنا. هانتوما كيف كتشوفوا راه كيجيو محمرين. الى عجبكم الفيديو خليوا لي j'aime وتعليق زوين وشاركوا هذه الطريقة مع العائلة، وبالصحه والراحة، والى فيديو اخر.